منطقة محرمة على البشر والحيوان، من يتجرأ ويدخلها سيختفي بشكل غامض أو يموت ميتة مشبوهة. كثرت حولها نظريات المؤامرة، وأكد البعض أنها حلقة التواصل مع الفضائيين. كل ذلك وأكثر تضمه تلك البقعة المعزولة عن العالم الخارجي، حيث يختفي كل شيء ويمحى من الوجود، ويصبح الصمت خالدا في الأفق. صحراء مابيمي الواقعة شمال المكسيك، هذه المنطقة التي أحدثت ضجة هائلة منذ اكتشافها الأول. أصبح الجميع يتساءل عن سرها الغامض، ويقبل عليها العلماء والمستكشفين للبحث عن إجابات تسد هذا النهم الشديد من الفضول. وظل السؤال يدور: ما لغز هذه المنطقة؟ وكيف استطاعت أن تأخذ صيتا واسعا في أركان الأرض؟ إنها المنطقة التي أطلق عليها بحر تيثس لكونها قبل ملايين السنين مجرد قاع محيط مغمور بالمياه. توارت منطقة السكون عن الأنظار على مر عقود سابقة، ولكن لم يدم سرها طي الكتمان طويلا. ففي عام 1930 انطلقت حولها الشائعات لأول مرة، عندما اضطر الطيار المكسيكي فرانسيسكو سارابيا القيام بهبوط اضطراري، حيث لاحظ تصرفات غريبة في الطائرة بينما كان يحلق فوق المنطقة. بدأت بتعطل أجهزة الراديو والاتصالات والمعدات اللاسلكية، حتى كاد أن يفقد السيطرة على الطائرة. لتبدأ الأسئلة في التزايد عن السبب وما علاقة المنطقة بالأمر. قبل أن نكمل هذه القصة الشيقة، لا تنسى الاشتراك في القناة وتضغط على زر اللايك لتساهم في نشر القصة. هيا بنا نكمل. بعد مرور 40 عاما على حادثة سارابيا، وتحديدا في شهر يوليو عام 1970، انطلق صاروخ أمريكي من قاعدة صواريخ وايت ساندز الموجودة في ولاية نيو مكسيكو، عندما أراد الجيش الأمريكي اختبار صاروخ أثينا. وكان من المفترض أن يمر الصاروخ بجانب منطقة حزام الصمت حتى يصل إلى الهدف المحدد، ولكن ما حدث كان مغايرا للمتوقع، حيث غير الصاروخ مساره وشق طريقه قاطعا منطقة الصمت، ليسقط على إثرها منفجرا ومحطما لشقف صغيرة. بعد هذه الحادثة سافر فريق من المحققين تابعا للقوات الجوية الأمريكية، ومعهم مستكشفين وعلماء بعد موافقة الحكومة المكسيكية، ليتعرفوا على سبب تحطم الصاروخ. وعندما وصلوا إلى موقع الحطام، اكتشفوا أن صاروخ أثينا لم يكن الوحيد الذي تحطم، حيث عثروا على بقايا لصاروخ آخر تابع لمشروع أبولو اسمه ساتورن. في تلك اللحظة قررت الحكومة الأمريكية أن تكتشف السر، وعكف فريق من الباحثين على دراسة ظواهر المنطقة، ولكن ما حدث معهم كان غريبا جدا، فقد كان التواصل اللاسلكي شبه مستحيل، وانعدمت إشارات الراديو والتلفزيون، بينما فقدت خاصية الGPS قدرتها على العمل، ولم تستطع الأقمار الصناعية اختراق المنطقة أو رؤيتها. حتى الساعات توقفت عن الدوران، وظلت البوصلة طريقها فلم تعد تحدد الاتجاهات. تقع منطقة حزام الصمت على نفس خط العرض مع مثلث برمودا، مما جعل البعض يربط بينهما بشكل كبير، خاصة وأن هذه المنطقة تشبه المغناطيس الذي يجذب الأخطار بشكل غير مفهوم، فكانت بمثابة مثلث برمودا الموجود على اليابسة. واكتسبت المنطقة الصحراوية التي تبلغ مساحتها 50 كيلومتر اسمها كونها لا تحتوي على أي نوع من الحياة، كما أنها لا تستقبل أي إشارات، مما يجعل التواصل مع أي شخص بداخلها مستحيلا، ويجعلها غائبة تماما عن العالم الإلكتروني، لا يتحكم فيها إلا الفراغ وتعيش في صمت مطبق. قررت الحكومة الأمريكية بالتعاون مع الحكومة المكسيكية إنشاء مجمع للأبحاث مخصص لدراسة الحياة النباتية والحيوانية في هذه المنطقة، وتم إنشاء المكان تحت اسم المحيط الحيوي ليدرس النباتات وتصرفات الحيوانات الموجودة هناك. وتبين من خلال الأبحاث أن هناك بعض الظواهر الشاذة عن المنطق الطبيعي، فقد لاحظ العلماء ظاهرة النفوق الجماعي للحيوانات، حيث تنتشر الحيوانات النافقة في مجموعات كبيرة في أجزاء من المنطقة، وكذلك يكون هذا المصير الذي ينتظر كل حيوان يضل طريقه ويقوده حظه العاثر ليدخل حزام الصمت. والغريب في الأمر هو عدم وجود سبب ظاهري للموت الجماعي، فلا توجد آثار إنسانية للتدخل والصيد، كما لا توجد آثار لحيوانات مفترسة.
لأن تلك الحيوانات تموت سليمة ولا يوجد عليها أي أثر. وما زاد حيرة العلماء هو ابتعاد النسور والسباع عن أكل تلك الحيوانات النافقة، فلا تتغذى على لحومها وتظل على حالها حتى تتحلل بهدوء. تعرف الطيور بقدرتها على تحديد الاتجاهات، فهي تملك أفضل بوصلة بيولوجية بين جميع الكائنات تفوق الإنسان نفسه. لذلك عند الهجرة تطير في أسراب لمسافات طويلة، وتعتمد على الأقطاب المغناطيسية بالأرض لتحديد وجهتها. لكن كل هذا المنطق يضرب بعرض الحائط أمام حزام الصمت، فقد لاحظ العلماء اضطراب الطيور التي تمر من فوق المنطقة، فيبدأ السرب بالتفرق وتسلك بعض الطيور الاتجاه الخاطئ، وبعضها يصاب بالهلوسة وتفقد اتزانها وتبدأ بالتصادم والتساقط، ولا تستطيع الخروج من المكان وتبقى به حتى تموت. والبعض الآخر لا يعود إلى طبيعته إلا بعد خروجه من هذه الدوامة المميتة. حتى السلاحف تصاب بالجنون فور أن تطأ قدمها هذه المنطقة، فتجدها تنقلب على ظهر صدفتها الضخمة، تنظر لشمس حارقة حتى تفارق الحياة وسط هذا الجنون المريب. في عام 1985 ذهبت رحلة استكشافية إلى منطقة حزام الصمت، وكان من المقرر أن تقيم 10 أيام كاملة، إلا أن ما حدث لتلك المجموعة لم يدعهم يقيموا سوى 3 أيام وعادوا مسرعين إلى ديارهم. وحكى أفراد البعثة بأنهم عانوا من هلوسة وإرهاق شديد لا يعلم أحد سببه، وأن السماء ظهرت بشكل مرعب جدا في المساء، فكانت تتوهج كأن هناك ألعاب نارية تنطلق لأعلى. ويقول كارتر رئيس البعثة: في اليوم الثالث بدأ يظهر على بعض أعضاء الفريق الهذيان والهلاوس، كما أن المكان موحش للغاية، وسماء تلك المنطقة أشبه ما يكون بالألعاب النارية ليلة، لكثرة الأضواء والأجرام وسحائب الدخان. وبدا على أعضاء الفريق الإعياء والشعور بالتعب، وكأن أحدا يطلب منا المغادرة، فقرر الجميع مغادرة المكان. وبعد انتشار القصة في أرجاء العالم انطلقت أكثر من بعثة استكشافية للتوصل لأي سبب يفسر هذه الظواهر الغريبة، ولكنهم واجهوا غرائب المنطقة. فقال أحد المستكشفين: لقد كنا نشعر أن هناك من يحاول إخراجنا من تلك البقعة الغريبة، وطوال فترة إقامتنا عانى الكثير منا أنواع من الهلوسة القوية. أنا متأكد أن هذا المكان يحمل سرا كبير جدا. وفي إحدى البعثات التي خيمت في هذه المنطقة كان هناك كلب حراسة مرافق لأعضاء البعثة، الذي شرع بتصرفات غريبة بمجرد دخوله المنطقة، فظهرت عليه أعراض الذعر والهلع، وبدأ يتصرف بشكل غير معهود ويحدق نحو الفراغ كأنه يرى شيئا غير موجود، كما أخذ ينبح بشدة ويلتف حول نفسه في دوائر لا تنتهي، لدرجة أنه حاول أن يعض ذيله. وفي صباح اليوم التالي لم يعثر أعضاء البعثة على الكلب رغم محاولاتهم المستميتة في الوصول إليه. وبعد التأكد من خطر المنطقة تم كتابة لافتة باللغة الإسبانية تعني منطقة الصمت، وضعت على حدود المنطقة تحذر المقبلين من الدخول إليها. يعيش بعض السكان المحليون على مقربة من حزام الصمت، وهم يعلمون خطر تلك المنطقة ويخشون منها منذ الصغر، لذا ستجدهم يبتعدون عنها بقدر الإمكان. لكن وعلى الرغم من ذلك لم يسلموا من ظواهر هذه المنطقة الغريبة. وحسب روايتهم فبعضهم شاهد أجساما دائرية غريبة تطير فوق المنطقة تشبه الأطباق الطائرة، وفي مرة أخرى شاهدوا سحبا بألوان عديدة من الدخان وأكثرها باللون الأخضر، وما يشبه نوافير الألعاب النارية أو المفرقعات بألوانها وأشكالها تحوم فوق المنطقة. كما ظهرت بعض الأجرام السماوية غير المتعارف عليها بوضوح في سماء المنطقة. ويتحدث البعض أن هناك طائرة هبطت بشكل عمودي لتقبع على أرض حزام الصمت. في رواية أخرى للسكان القريبين تم مشاهدة كرات نارية تتشكل في السماء وتختفي في ثانية، كما أكد البعض رؤية شجيرات محترقة سرعان ما تخمد نيرانها وكأن شيئا لم يكن. وشهد السكان المحليين بأنهم رأوا بعض العلامات الغريبة الموزعة على أطراف الصحراء القاحلة، كما لو أنها نقوش تعود إلى زمن بعيد. رغم التأكد من عدم قيام حضارة على هذه المنطقة، البعض منها عبارة عن أشكال على الأرض من الصخور الصغيرة، مثل عدة دوائر متداخلة أو ما يشبه الحروف القديمة. وردت شهادات كثيرة حول المنطقة، البعض منها أقرب إلى الخيال وتستعصي على التصديق، حيث أفاد تقرير بوجود 3 مخلوقات غريبة تشبه البشر بشكل كبير جدا،
هم ذكرين وأنثى، فقد أكدت عائلة تسكن بجوار المنطقة على وجود 3 أشخاص يأتون من فترة لأخرى ولا يطلبون سوى طلب واحد فقط، وهو الماء. وذكر أفراد العائلة مواصفاتهم بأنهم شديدي الجمال ويمتلكون شعرا أصفر. وعندما قرر أحد أفراد العائلة سؤالهم عن مكان قدومهم، كان جوابهم من فوق. صدر تقرير آخر عن باحث كان تائه في المنطقة، وبالصدفة قابل 3 أشخاص ووصفهم نفس الوصف، وذكر أنهم دلوه على طريق العودة لمركز الأبحاث. في أكتوبر عام 1975 صدر تقرير من جوزيفين وزوجها إرناستو دياز، باحثين في منطقة حزام الصمت. أثناء عودتهم تغير الجو بشكل فجائي، وحلت عاصفة مطرية أدت إلى تعطل سيارتهم وسط الطين والوحل. وبعد مرور وقت قصير ظهر لهم شخصين بنفس المواصفات قدموا لهم المساعدة، وعندما أراد إرناستو أن يشكرهم لم يجد أحد بالجوار. نظريات توصل إليها العلماء لكشف اللغز. النظرية الأولى: المنطقة مغلفة بمجال كهرومغناطيسي. يرى العلماء أن المكان محاط بقوى كهرومغناطيسية كبيرة جدا تمنع تلقي الإشارات وتجذب الصواريخ والنيازك لتسقط بالمنطقة. وتفسر هذه النظرية اضطرابات الحيوانات التي تستشعر المجالات المغناطيسية الخفية، خاصة الطيور لأنها تستعين بها في الطيران. وقد تتمكن أيضا من تفسير الظواهر الغامضة لسماء حزام الصمت وانعدام كافة وسائل الاتصالات الحديثة تماما كمثلث برمودا، ولكنها بالتأكيد لا تفسر موت الحيوانات الجماعي ولا تفسر النقوش القديمة. النظرية الثانية: بوابة عبور للفضائيين. يعتقد البعض أن الفضائيين يمتلكون ممرا سري دودي داخل حدود المنطقة، يسمح لهم بالتنقل داخل وخارج الكوكب في صمت، وهم يعملون على تشويه صورة المنطقة ليرعبوا الإنسان ويمنعوه من الاقتراب والتحقيق فيها. ودلل البعض على هذه النظرية بقرب المنطقة من آثار حضارة المايا، التي طالما اعتبرت تقدم غير معقول منذ القدم في التكنولوجيا وعلم الهندسة، مما يؤيد فكرة أن هناك تدخل خارجي سمح لهم بامتلاك تلك القدرة، خاصة عند اكتشاف حفريات ومنحوتات تشبه السفن الفضائية في أفلام الخيال العلمي. ويعني هذا أن الكائنات الفضائية كانت تزور كوكبنا منذ آلاف السنين من خلال حزام الصمت. النظرية الثالثة: إشعاعات الشهب والنيازك. إن المنطقة تعج بالشهب والنيازك المحطمة عليها، ويفسر هذا ظاهرة موت الحيوانات، فإن تلك الأجرام التي اخترقت الأرض تؤثر في الجو المحيط بالمنطقة، وقد تنشر بعض الإشعاعات المميتة، والتي من شأنها أن تؤثر أيضا في الإشارات الكهرومغناطيسية القريبة من المنطقة. واستدل على ذلك بوجود حطام نيزكي منذ القرن العشرين، يعتقد أنه السبب في وجود رواسب أكسيد الحديد الأسود، وهي أحجار مغناطيسية من معدن المجنتيت، وهو مغناطيس بطبيعته لأنه يجذب قطع الحديد. النظرية الرابعة: مؤامرة الحكومة الأمريكية ومخلفات النووية. يتهم البعض الحكومة الأمريكية بإهمالها في التحكم بصواريخها النووية، فكما سقط صاروخ أثينا قد يسقط صاروخ غيره. فتقول النظرية أن صاروخ سقط في منطقة حزام الصمت من قاعدة أمريكية قريبة، ولم يتم تسجيله، وكان يحمل مواد مشعة خطيرة جدا تسببت بالموت لجميع الحيوانات حتى تلك اللحظة، كما أنه أثر على الحقول المغناطيسية، مكونا حقولا مغناطيسية شديدة القوة تتسبب في اضطراب الحيوانات ووسائل الاتصال، وسبب تعطل أنظمة الأقمار الصناعية فوق المنطقة هو من عمل الحكومة التي استخدمتها كمك بنفايات نووية منذ زمن بعيد، مما يزيد من الإشعاعات الضارة. في النهاية، كل هذه القصص والظواهر التي تدور حول منطقة حزام الصمت غامضة وعصية عن التفكير، استطاعت أن تجعل للمنطقة مكانها مع مجموعة غير محدودة من ألغاز العالم، واعتبرت واحدة من الأماكن التي تبين جهل الإنسان بعالمه. ويبقى سر منطقة حزام الصمت صامتا طي الكتمان. إذا كنت قد وصلت إلى هنا فلا تنسى أن تضغط لايك وتدعمني بمتابعة القناة للاستمرار في نشر القصص. والسلام عليكم.